دي جي اسلام الحمولي شيف الدنيا بكتير الضربة تيجي مطرح ما تحب والضربة تيجي مطرح ما تحب مسيري بيوزع رجعوا سودنا من تاني قدر نفسك في ثواني الليلة جايين نفرح عشان ده حبك علاني سقف عشان انزع وكلامنا احلى نقول مواضيع يلا بقى وبدلع كلامنا طالع جوه القلب واللي قاعدين ننسفه والضربة تيجي مطرح ما تحب والضربة تيجي مطرح ما تحب نحكي عن واحد غلبان عاش حياته هنا تعبان والدنيا بتلطش فيه من ديونه اللي عليه شايل هم مراته وعياله الدنيا جاية عليه ما الدنيا جاية عليه شايل هم بنات فراق ومحدش حاسس بيه يجري لشغله وصار اوان علشان يلاقي لقمة عيش علشان يلاقي لقمة عيش شايف الدنيا ناس بكتير اصل الدنيا ما فيهاش خير مش واحدة دول اتنين بصت نفسه وقال لي الدنيا فلوس جهزهم تيجي منين فلوس جهزهم تيجي منين رفع ايده للسماء فضل يدعي ربنا يا رب عيني انت المعين وكل شيء انت كريم الحمولي سلمت امري يا رب ليك ما تكسرش في يوم مسكين انت السميع انت العليم انت السميع انت العليم انت العليم وزع ولحن في الدوري خالد المسير على طول فوري اسلام الحمولي ملك الدجال غنى وكتب كتير حكايات شغلنا عالي على المزيكا عامل رمز على البوليكا انتظرونا الجزء التاني اسمع مني كتير في اغاني احمد الحمولي راجل تمام رفعت الحمولي كبير مقام شوكة المسيري يعني الرجولة محمد المسيري يعني البطولة خالد المسيري حبيبي نشأة المسيري اخواتي وحبايبي وسام المسيري ثروة المسيري انتظرونا الجزء التاني تيم الاسود على طول في ثواني وشكرا لكل الناس لو عجبك المهرجان اعمل لايك اشترك في القناة دي جي اسلام الحمولي ريميكس